السلام عليكم، كي دايرين حبابي اصدقائي؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي مزيان؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. الفيديو ديال اليوم رجعت بكم لبوسكوره، الموطن ديالي. الناس اللي دائما كيسولوني على بوسكوره وعلى السكن المتوسط، اليوم جبت لكم الاقامة اللي كيتسناها كل شيء، اقامه النخلة البالم اللي كتشوفوا en face معكم، هي هذه اللي مقابله مع ال parc الجديد، ال parc اللي دار في بلاصة ديال الحداده، ال parc الكبير نتوما راه كتعرفوه. هاد الاقامة جات en face معاه، ها هي تبنى فيها النص والنص مازال كيتبنى، داروا فيه témoin، بداو كيفينيو. المهم انا غير سمعت بان ال témoin تحل جيت كنجري باش نصور. انا غنصور لكم النواحي ديالها، هانتوما شوفوا راه دايرين لكم في البانوات ان غيكون واحد ال market مرجان. ها هي الاقامة فين جات، جا قدامها الباتيسريات، الماركتات الصغار، المخبزات، بيم، كل شيء قريب ليك، السوق العادي والسوق الاسبوعي كل شيء قريب. شوفوا فين جات، هادشي كامل قريب لهاد الاقامه. كيبدا ال métrage ديالها من 60 متر وانتم طالعين، عفوا من 70 متر وانتم طالعين، ما كاينش 60 متر. يعني السكن المتوسط ال moyen standing، finition واعره. شوفوا هادشي كامل جا حداها. انا غنرجع لكم ان شاء الله الاقامة ونصور لكم témoin اللي نزلوا. شوفوا ها هو ال témoin، ما بغيتش نصور الطلعة لان كل شيء لتحت مرون، دخلنا غير من الكراج، باقي الباب ما مصوبش. كتدخل en face معاك كاين séjour قابل معاه الصالون. هاد الغرفة هاد عفوا هاد الشقة ديال ثلاثة الغرف وصالون، ابتداء من 75 مليون. هانتوما شوفوا ال finition كي دايرة، راه كلهم finis بحال هذا الشكل، يعني الصباغه، الكوزينة équipée، ال douche équipée، كلشي مفيني بحال هكا. دخلت لكم انا غير الشقق اللي مفينين، وهاد الشقة ديال ال témoin. شوفوا الصالون فيه واحد بالكون صغير. كاين piscine هنا. دابا نصور لكم من الجهة الاخرى. كنت دخلت غير بالزربه لواحد الشقة، هذيك باقا ما كملاتش، بغيت نصور غير البلاصة اللي غيكون فيها ال piscine. المهم هذه الشقة الاولى، صالون en face معاه séjour، حداه الدوش. شوفوا ال finition كي دايرة، حيت اغلبية الناس كلهم كيقول لي صورنا بوسكوره، حيت عرفتوا بوسكوره ولا على اقبال كبير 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 بزاف، ولا حيت فيها كل شيء البني جديد في المتناول، كاين الاقتصادي، كاين ال moyen، كاين ال haut standing، كاين الفيلات، انت وجيبك، يعني اللي بغيتو كاينه في بوسكوره. هذاك الشيء علاش الناس بزاف كيقولوا لي كيخلوا لي التعاليق صور لنا بوسكوره والسكن المتوسط، دائما كيقول لي بوسكوره السكن المتوسط. وكنت كنتسنى هاد الاقامة لانها مشهورة. انا هاد الاقامة قلت علاش لا ما نصورهاش لكم. une fois سمعت témoin تفتح دخلت نصور لكم. شوفوا الكوزينة كي دايرة، bien équipée، مفينيه، مقاده، مصوبه. شوفوا البيبان كي دايرين. شفتوا هنا كيبقى ال douche isolée ديال الضياف، وهنا les chambres. هذه ال chambre الاولى تقدر ديرها بيت الكلاس. انا كنفضل ملي كيكونوا 3 chambres ضروري وحده تكون بيت ديال الكلاس، هكا ديال الفراجه وديال الماكلة، باش تبقى ديما الصالون نقي موقر مقاد مصوب. كاين اللي كيقول لك لا انا الصالون لاش غادي نفرشو نجلس فيه، حر مزيان الواحد يتمتع يدير، ولكن ملي يجي عندك شي واحد يجلس وسط الوسخ وسط الالعاب وسط الماكلة كلشي مشتت ياك، من الافضل الصالون نحيد منه انا شهوتي نجلس فيه ناكل فيه، ولكن من بعد ملي نقنع منه نقادو يتصبن يتفرش ويبقى. هادشي اللي كان كيعجبني انا. المهم هذيك la chambre الاولى، هذه ال chambre الثانية. هذه تقدر دير فيها هكا ناموسيات مفرقين. شوفوا البلاكار كي داير. هاد الجهة كطلع ال piscine. وفي القنت كاين ال chambre الكبيرة ديال les parents بال dressing وال douche وال balcon. شوفوا ال finition، الديكورات مزيان، الواحد يشوف افكار جديدة. ديما كنقولها لكم، كنقول لكم مزيان تكون عندكم افكار ديال الفراش ديال الديكورات مزيانه. ها هو البلاكار هنا حدا الدوش، دايرين بحال الشكل ديال ال dressing. شوفوا الزليج كي داير، الشكل ديال الرخام. يعني شقه متيوله مقدوده، finition فيها زوينة. ها البالكون ديال هاد la chambre. جا طويل هذا حيت جا في القنت. انا صورت لكم برا، راه مازال البني، مازال راه en face معكم parc اللي قلت لكم، هذاك هي الجرده الجديدة. انا خارجه من البيت صافي، غنخرج من هاد l'appartement. درت لكم واحد ال résumé في الاخر باش تشوفوا l'appartement كاملة في خطره واحدة. هذا الصالون، غندوز لكم واحد الشقة بانت ليا مفتوحة، غنصور غير الشكل ديالها كي داير، يعني مغاير اللي فيها يعني مختلفة، الفصاله مختلفة. piscine هو غيكون في الوسط، هذيك البلاصة الوسطانيه. هذا راه كنطل من واحد الشقة اللي عندها الصالونات هنا جوج مقابلين، وعندها deux façades، جهة كتشوف هنايا وجهه كتشوف داخل الاقامة. ها هي بحال هكا مختلفة، غير في الصالونات فيها جوج وال métrage زايد. هذا هو الشكل ديال الشقة الثانية. بغيت نصور لكم بزاف ولكن الدنيا باقا مرونة وباقي الحجر في الطريق وفي الدروج، يعني اغلبية كيقول لكم ممنوع خص les casques. المهم حاولت ما امكن نصور لكم هذاك الشيء اللي دخلت ليه، وصورت لكم المنظر بالليل، يعني الدخلة والاقامة من برا وشنو حداها. هاي نفس البلاصة صورتها لكم بالليل كما صورتها بالنهار، صورتها بالليل باش تعرفوا ان الدنيا راه عامرة بالليل وبالنهار. اغلبية كيقول لك تما راه باقي خاوي، ما كاينش سكان، ما كاين لا حوانت لا والو. ها نتوما شوفوا بالليل ديالها كي داير، كلشي غيبان لكم. هنا راه هابطة اتجاه ديال الازدهار، هاد البلاصة كلها كتسمى الازدهار. الناس اللي ساكنين هنا راه غادي يعرفوا البلاصة. شوفوا المحلات اللي حلوا، كلشي هادشي حل جديد، هاد الاقامات كلها جديدة، يعني هاد العام كلشي سكن. كنتمنى هاد الفيديو يكون عجبكم، وكنشكر نبغي نشكركم بزاف على التفاعل ديالكم، وما كرهتش تكثروا les j'aime والتعاليق ديالكم الزوينة وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات جداد باذن الله.